ازيكم يا جماعه؟ احنا دلوقتي قاعدين مع رمز الجونه عند المصريين. طيب عامه هو تويتر بوت اصلا الهدف منها ان احنا نفرفش ونلعب وكده. في لعبه اللي هي لعبه هيدز اب، يعني انا هعملها كده ها ماشي، وبعدين انت جبت حاجه صح هعملها لورا، جبت غلط يبقى لتحت. ايه 3 دقات؟ يا صفيح الزبده السايحه. يا نهار اسود يا نهار اسود. عبد المنعم مدبولي انا عارفه انه مش لا يخرب عقلك يا ساره. عثمان ياسين. سحر. ايوه سيركس. شقلباظات. ايه اللي شقلباظات؟ انا بحب الحاجات دي، بس هو انا ما ينفعش اقول بحب الحاجات دي لان انا ابقى اثبت فشلي في الحاجات. عبد المنعم مدبولي. احنا مستنيين الاغنيه وانا مستنيه مين الجاست الجاي بقى على تويتر بوت. تابعونا.